وهذه الحلقة نستفتح فيها وبها قصة البقرة التي سميت بسببها سورة البقرة بهذا الاسم، وهي بقرة كانت في بني إسرائيل لها قصة وشأن. بنو إسرائيل ظهر فيهم قتيل يوما من الأيام، وجدوه في بعض طرقاتهم، فاتهم الناس بعضهم بعضا فيه: أنتم الذين قتلتموه، لسنا نحن بل أنتم، فتدارأوا وتدافعوا بالتهمة. بحثوا عن القاتل فلم يجدوه ولم يتوصلوا إليه، فسألوا موسى عليه السلام ليدلهم عن طريق الوحي على القاتل ليأخذوا منه القصاص. فسأل موسى ربه فأجابهم الله تبارك وتعالى على لسان موسى عليه السلام بأن يذبحوا بقرة: إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. البقر في بني إسرائيل كثير جدا، وكل بقرة وأية بقرة بأي لون بأي حجم في أية سن تنفع وتصلح للخلاص من هذه المشكلة والحكم في هذه القضية. ولكن بني إسرائيل قوم بهت مطل، يبهتون ويكذبون ويماطلون ويجادلون. لذلك كان لهم رد في غاية السوء على موسى وعلى أمر الله. كيف كان ردهم القميء هذا؟ وكيف كان ردهم العنيد وجدالهم القبيح؟ نستمع إليه، فهيا معنا ننظر ماذا قالوا. يا موسى، أتزعم أن ربك يأمرنا أن نذبح بقرة؟ وما شأن البقرة وشأن القتيل؟ أيعرف الميت بالميت؟ ثم إن البقر كثير، فما هي هذه البقرة؟ ما لونها؟ ما صفتها؟ إن البقرة تشابه علينا. أرأيتم عناد ولجاج، مماطلة في تنفيذ أمر الله، تلكؤ عن طاعة الله تبارك وتعالى. كانت أية بقرة تغني، ولكنهم تكلموا مع موسى كلاما لا يصلح مع نبي ومع كليم الرحمن سبحانه وتعالى. قالوا: أتتخذنا هزوا؟ أتهزأ بنا يا موسى؟ وموسى لا يهزأ، والأنبياء لا يهزؤون. المؤمنون بالأنبياء أتباع الأنبياء لا يهزؤون. قال تعالى: والذين إذا مروا باللغو مروا كراما. يمرون على اللغو فلا يخالطون أهله ولا يشاركون فيه، والذين هم عن اللغو معرضون. هؤلاء أتباع الأنبياء. من أين أتوا بهذا الخلق؟ بالتأكيد من الأنبياء. فالأنبياء لا يهزؤون، وموسى بالذات كان جادا حازما في حياته وأموره، فمثله لا يهزأ. ولكنه سوء أدب بني إسرائيل. أتتخذنا هزوا؟ قال: أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا: ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. هنا يظهر عناد بني إسرائيل وعدم رغبتهم في الطاعة. ما هي؟ أتريدون أن نعرف لكم البقرة وأن نعرفكم عليها؟ بقرة حيوان معروف، يميز عن الحمار ويميز عن الجمل ويميز عن غيره. كل حيوان له صورته المميزة، وأنتم تعرفونها بالتأكيد. ولكن كأنهم يسألون عن سنها، لذلك جاءهم الجواب على خلاف سؤالهم. جاء الجواب بمعلومة نافعة، جاء الجواب بأمر يضيق عليهم جزاء تعنتهم في طاعة أمر الله. قال: إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر، لا هي بالكبيرة العتيقة ولا هي بالصغيرة الوليدة، إنما هي وسط بين ذلك. عوان يعني وسط. فافعلوا ما تؤمرون، انتهوا وافعلوا وأنهوا هذا الأمر. قالوا: ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
ما دخل اللون في ذبح البقرة، في معرفة القاتل للقتيل؟ لا دخل اللون بالمرة، ولم يطلب منهم، لكن كما قلت هم يتعنتون في طاعة الله ويحاولون أن يجدوا فرصة ليفلتوا من هذا التكليف ولا يذبحون البقرة. ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، فأجابهم الله تعالى: ويا لحلم الله يحلم عنهم، ويا لصبر موسى يصبر عليهم. سبحان الله. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. صفراء وليس فقط، بل لونها الأصفر فاقع، صفار شديد، والصفار الشديد قد لا يحسن في المنظر، فاشترط الله أن يكون صفارا شديدا فاقعا ومع ذلك فيه جمال، فيه رونق تسر الناظرين. هذا يكفي للذبح ويكفي لتنفيذ الأمر، ولكنهم عادوا إلى السؤال مرة بعد مرة ليقولوا: ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. لماذا؟ قلنا لكم قبل ذلك. قالوا: إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قل لي بربك، هل بعد أن حدد الله سن البقرة، بعد أن حدد الله تعالى لون البقرة ودرجة لونها، هل يتشابه البقر بعد ذلك؟ تكاد تكون حددت في أوصاف مخصوصة معينة، لكن هو العناد. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. كانت كلمة المشيئة هنا ذات بركة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم يقولوا إن شاء الله لما هداهم الله. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول، يعني غير مذللة، بقرة كريمة تأكل وفقط، بقرة علف فقط، لكن لا تذبح ولا تشتغل في الأرض ولا شيء من هذا. لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث، يعني لا تذلل لحرث الأرض وقلب وجه الأرض استعدادا لزراعة محصول جديد ودورة زراعية جديدة، إنما هي مكرمة، لا تجر المحراث ولا تجر الساقية التي تستخرج الماء لتسقي الزرع، لا هذا ولا هذا، ولا تستعمل في أي الأعمال. من أين يأتون بهذه البقرة؟ ضيقوا على أنفسهم. مسلمة لا شية فيها، مسلمة يعني سليمة من الأمراض والآفات التي قد تصيب الحيوان. لا شية فيها يعني لا مرض فيها ولا علة، أو لا شيء يشوب لونها الأصفر، إنما صفارها خالص، لا بياض فيه ولا حمار ولا سواد. وبهذا تحددت البقرة في أوصاف معينة بحثوا عنها في أرض بني إسرائيل جميعا وفي أسواقهم، فلم يجدوا لهذه الأوصاف واقعا إلا بقرة واحدة. ولدوها عند أحد الشباب وطلبوها منه ليبيعها لهم، فما أراد أن يبيعها لأنها كانت بقرة تركها له أبوه. كان أبوه كبيرا في السن وأمه مصابة في عينيها لا ترى، والولد كان صغيرا، عند من يتركها؟ عند بني إسرائيل سيأكلونها حلالا يستحلونها، ولكن استأمن الله عليها وأمن عليها عند الله تعالى تأمينا إلهيا. قال: اللهم إني استودعتك هذه البقرة لولدي هذا، وفك رباطها وتركها تسيب في الأرض، حتى إذا كبر الشاب وسعى على رزقه فإذا بهذه البقرة تلاحقه يوما من الأيام حيثما سار وكيفما دار، إلى أن وصل إلى البيت وهي تلاحقه ولا يسأل عنها صاحب ولا يبحث عنها أحد. فحكى القصة لأمه فقالت له: صفها لي يا بني، فوصفها. قالت: هذه بقرتك تركها لك أبوك واستودعها لك عند الله فردها الله عليك، هنيئا لك بها.
فلما أرادوا أن يشتروها منه هي بقرة غالية عزيزة عليه، فلذلك لا يريد بيعها، فبالغ في الثمن حتى اشتكوا من هذا الثمن الغالي، فذهبوا إلى موسى عليه السلام ليوفق بينهم وبين صاحب البقرة، فقال هي بقرتي ولا أريد أن أبيعها، فإن أرادوها فليأخذوها بثمن كذا. قالوا طلب قرابها أي ما يقاربها ذهبا وزنا أو ملء جلدها. قال لهم أعطوه ما يريد، بقرته وماله هو حر. فعند ذلك اضطروا إلى شرائها وأخذوها وذبحوها كما أمروا بأعجوبة وبصعوبة، فذبحوها وما كادوا يفعلون، يعني لو استطاعوا ألا يفعلوا ما فعلوا. ثم أخذوا جزءا منها كما أمرهم الله وضربوا القتيل بها، وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى. قام القتيل حيا وقال قتلني فلان ابن فلان، ثم مات من جديد. هكذا يظهر الله لهم الآيات والمعجزات ويبين لهم الآيات لعلهم يعقلون ويتعظون، ولكن بنو إسرائيل ليسوا هم أهلا لذلك، فالآيات العظيمة لا تؤثر فيهم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. هذه صورة من حياة بني إسرائيل تصور كيف كانوا يعصون الله عز وجل ويتلكؤون في طريق الطاعة لأمر الله وأمر رسول الله موسى عليه السلام، وهم أبشع من ذلك، لكن مع تكليف بسيط هكذا لم يجيبوا من أول مرة، ولو استطاعوا الفرار منه والخلاص من هذا الأمر لخلصوا، ولكن وقعوا في أن قالوا إن شاء الله لمهتدون، فشاء الله لهم الهداية ودلهم على البقرة وذبحوها. في هذه القصة عبر عظيمة ودروس جليلة نلتقطها إن شاء الله معا بعد تدبر بعد فاصل قصير. نعود إلى حضراتكم، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قصص القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. عدنا إليكم أحبتي في الله ومرحبا بكم. ما عبرة نلتقطها من قصة موسى وبني إسرائيل في هذه الحادثة؟ ما هو الدرس الذي نأخذه؟ دروس كثيرة كما قلت، أبرزها المسارعة إلى طاعة الله. فبنو إسرائيل كانوا يتأخرون ويتقاعدون ويتكاسلون، وهذه القصة إنما قدمت لتبرز هذه الصفة الذميمة فيهم، فينبغي علينا أن نعتبر بسوق هذه القصة لنستفيد وجوب المسارعة إلى أمر الله عز وجل، كما يقول الله تعالى فاستبقوا الخيرات. فاستبقوا يعني فليسابق بعضكم بعضا إلى فعل الخيرات، لا نتعازم تفضل أنت لا تفضل أنت، لا، إنما ينبغي أن أسبق غيري، أن آخذها منه فأفعل الخيرات قبله. قال تعالى وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. قال تعالى سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. آيات كثيرة تدعو إلى التسابق والمسارعة إلى فعل الخيرات. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم لو يعلم الناس ما في الصف الأول يعني في الجماعة والنداء ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه. يعني لو يعلم الناس ما في الصف الأول وفي الأذان من ثواب عظيم لتسابقوا عليه، حتى إذا وصل اثنان أو أكثر على الشيء الواحد من منهم يأخذه؟ لا يرضى أحدهم أن يتركه للآخر إلا بعد الاقتراع، يعني يعملوا قرعة ويشوفوا مين اللي تطلع قرعته ويكسب في هذه القرعة ويأخذ هذا الفعل الطيب.
لكن عادة الناس تفضل أنت، لا تفضل، هذا خطأ. لا نتعازم على بعض بالجنة، إنما نتسابق فيها ونتنافس في سبيلها بفعل الخيرات. بنو إسرائيل ما كانوا كذلك، فلا تكونوا مثلهم، إنما كونوا كنبيكم صلى الله عليه وسلم، كان أسبق الناس إلى الطاعة وأول من يطيع الله عز وجل ويبادر إليه. في هذه القصة درس جليل، وهو أنه لا ينبغي للإنسان منا وعقله قاصر وفهمه محدود أن يناقش أمر الله تعالى وأن يجادل فيه، إنما قال الله افعلوا كذا سمعنا وأطعنا، لا تفعلوا كذا سمعنا وأطعنا، حرم عليكم كذا سمعنا وأطعنا، أحل لكم كذا سمعنا وأطعنا. ليس كما نسمع اليوم في بعض الناس، لماذا حرم الله كذا؟ هو السجائر فيها إيه يعني حرام؟ تحرم ليه؟ المخدرات حرام ليه؟ ده حالة نفسية عظيمة وسلطنة وما إلى ذلك ومشروبات روحية ونزهة. لا نقل هذا. حرم الله إذن هو حرام، أحل الله فهو حلال، أوجب الله أمرا فلا نناقش فيه. هو ليه الحجاب واجب على المرأة بس؟ مش معنى الرجل ما يتحجبش كمان زينا، هكذا يقول بعض النساء. لا، استجيبي لله والبسي حجابك، فلله أمر فيك ولله أمر في الرجل، كل له تكليف. فنسلم لأمر الله ولا نجادل ولا نناقش، طالما ورد الأمر صريحا في القرآن أو صحيحا في سنة النبي العدنان صلى الله عليه وسلم، فما على المؤمن إلا أن يطيع. قال تعالى: وما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. كان قولهم فقط أن يقولوا سمعنا وأطعنا. وهكذا قال الله في آخر سورة البقرة: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لكن بني إسرائيل كانوا يقولون سمعنا وعصينا. إذن نعظم أمر الله عز وجل ونستسلم له ولا نفاصل فيه ولا نجادل فيه. في هذه القصة تقديم المشيئة. بنو إسرائيل ما أرادوا الذبح، ما أرادوا ذبح البقرة مهما ترتب على هذا الأمر، ما أرادوا أن يطيعوا، ولكن في وسط الكلام قالوا وإنا إن شاء الله لمهتدون. كلمة المشيئة هنا يسرت لهم الهداية ليعرفوا قاتل هذا القتيل وليفضوا هذه الخصومة في هذا القتيل. كلمة المشيئة عظيمة يقدمها الإنسان بين يدي حاجته فيما سيفعله في المستقبل، وإن كان مستقبلا قريبا جدا. أقول سأفعل كذا إن شاء الله، سأقوم الآن أعمل كذا إن شاء الله. لكن البعض يسرف في هذا، بعض المحبين للمشيئة يسرف في هذا، ونقول مثلا له ما اسمك؟ نتعرف عليه، يقول اسمي أحمد إن شاء الله. إن شاء الله ما سميت أحمد من سنين، خلاص ما عاد فيها إن شاء الله، لقد شاء الله وتم الأمر. فهنا لا تقل إن شاء الله، وإنما قل في الأمور المستقبلة، قل في الأمور المستقبلة. أين كنت في البيت إن شاء الله، ما ينفع، إنما سأذهب إلى البيت، سأذهب إلى العمل، سأفعل كذا إن شاء الله. في المستقبل نقول إن شاء الله. كلمة عاتب الله تعالى فيها نبيه صلى الله عليه وسلم في سورة الكهف لكي يعلمنا من خلاله: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. في هذه السورة العظيمة سورة البقرة الله سرد كثيرا من حوادث وفصول حياة بني إسرائيل، ومنها قصة البقرة وحدث البقرة، وهذا يعرفنا على شخصية بني إسرائيل. إذا كان هذا حالهم مع أمر الله، إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، ظلوا يزوغون هنا ويروغون من هنا ويجادلون ويماطلون،
فكيف ستكون معاملتهم معنا وهذه معاملتهم مع أمر الله الجليل سبحانه وتعالى؟ إذا كان هذا موقفهم مع موسى وهو يهديهم إلى ما يدلهم على فصل الخصومة في قضيتهم، قضية القتيل، فراوغوا معه بهذا الشكل، فكيف يتعاملون معنا وكيف نتعامل معهم؟ إذن استفيدوا من هذه القصة واعرفوا طبيعة هؤلاء الناس، حتى إذا جمعت بيننا وبينهم المجالس والمحافل والأمور والعقود ننظر كيف سيقولون وماذا سيقولون، وهل سيوفون وهل سيستجيبون. عرفت عنهم كذا فاعتبر بما عرفت عنهم. في هذه القصة نتبين أيضا مهمة ودور وجود النبي بين الأمة. وجود نبي بهديه وسنته في أمة من الأمم بركة عظيمة جدا. تخيلوا ماذا لو لم يكن موسى، أو كان موسى لا يوحى إليه عليه سلام الله، كيف كان بنو إسرائيل سيعرفون القاتل لهذا القتيل؟ ومن أين يهتدون لذبح بقرة أو ضرب القتيل بجزء منها؟ ولو فعلوا من الذي يحيي لهم؟ الله الذي أحياه، ولن يكون هذا إلا عن طريق نبي. لذلك الله تعالى يلفت أنظارنا إلى هذه القيمة العالية بيننا وإلى هذا الخير الكبير فينا، فيقول: واعلموا، اعلموا، انتبهوا، تذكروا، واعلموا أن فيكم رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم. وجود النبي صلى الله عليه وسلم فينا وبيننا خير عظيم ونعمة كبرى. قد يقول قائل إنه قد مات ولم ندركه، فأين هو بيننا وأين هو فينا؟ نعم، هو مات بجسده صلى الله عليه وسلم، ولكن سنته ورسالته لا تزال باقية. القرآن الذي قرأه بعد أن تلقاه وبلغه إيانا لا يزال موجودا عندنا، الأحاديث موجودة، الهدي والسنة موجودة، كل شيء عنه صلى الله عليه وسلم موجود. فوجود القرآن الكريم في المصحف والسنة المطهرة، وخاصة أصحها في البخاري ومسلم، أصح كتب بعد كتاب الله عز وجل، لما احتوته من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم الصحيحة يقينا. وجود هذا الخير وهذا الكنز بيننا وفي دنيانا وفي حياتنا بركة عظيمة جليلة جدا. كيف نكون مسلمين وليس في بيتنا مصحف وليس في قلوبنا شيء من القرآن؟ كيف نكون كذلك وليس في بيتنا صحيح البخاري، صحيح الإمام مسلم رحمهما الله تعالى، إن فيهما أصح أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام. أقول لكم هناك كتاب جمع من هذا وهذا أصح الأحاديث، أصح الأحاديث، ألا وهو كتاب اسمه اللؤلؤ والمرجان، اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه الشيخان. هلا أتيت به في مكتبتك؟ وجود هذا الخير في بيتك في مكتبتك تقرأ فيه أو تتركه لأولادك، هذا إنعام وإكرام من الله سبحانه وتعالى ذي الفضل والإكرام. فلا تحرم نفسك ولا تحرموا أنفسكم أحبتي في الله. احفظوا القرآن، احفظوا السنة، احفظوا نعمة وجود هدي النبي صلى الله عليه وسلم فيكم. هكذا القصة مليئة بالعبر. ذكرنا ما وفقنا الله تعالى إليه وما اتسع له المقام، وبقي غير ذلك. عودوا إلى المصاحف، تدبروا الآيات، التقطوا العبر والعظات. وفقنا الله وإياكم لما فيه الخير دائما حتى نلقاه وهو راض عنا.